أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بلى بلى من أسلم وجهه وجهه لله وهو محسن محسن فله فله أجره أجره عند ربه عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بلى من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. صدق الله العظيم.